بكم معايا في القناة. اليوم بغيت نوجد واحد الساعة طعام باللحم. ها هو داير اللحيمه تتقلاو، نخليهم يتقلاو مزيان باش تزيد معاهم البصله ومطيشه العطريه، نخليهم يزيدو يتقلاو. هنايا عندي مطيشه كبيرة ونص، وعندي هنا جوج بصلات شلطتهم، وعندي الخرقوم، البزار، سكينجبير، الملحه، وهنا الخضيره ديال الكسكسو، اللفت والخيزو والقرعه والربيع. وانتم معايا ان شاء الله كنكمل هذه الساعة. الكسكسو ديالنا بعد ما درناه في الماء، ها هو دابا غنصفيه من هذا الماء، نخليه ينشف مزيان، عاد ملي ندير الخضرة كانوا نعمرو في الكسكاس. دابا بعد ما رويت الطعام، ها هو بعد ما رويت هذاك الطنجره، دابا خليت غير اللحم اللي كيطيب مزيان. من بعد غنزيد معاه خيزو واللفت ونخليهم يطيبوا. وهنا هذا الكسكسو ديالنا، ها هو بعد ما خليت فيه الماء فوق منه، ها هو شوف كينشف، شوفوا كي جا تبارك الله، حبه عند اختها. شرب كاع داك الماء اللي داز فوق منه بحال هكا. غسلته ودرت خليت الماء فوق منه، هو شربو كامل. غندهنو غير بشوية ديال الزيت صافي، ونبدا نعاود فيه. كاين اللي كيدير ليه الماء طايب، انا درت الماء عادي من الروبيني. ها شتي ما معجن ما والو، خليه يزيد يشرب مزيان. كانوا ملي بدا طيب الخضرة نبدا نعمر. هو دابا دهنتو، ها هو دهنتو بشوية ديال الزيت، هو شرب كاع ديك الميها. دابا غادي نخليه حتى حسب الخضرة طابت شوية، حتى كيدخلها الطيب، عاد غادي نعمر، نغطيها هكا بالكسكاس ونخليه. دابا المريقه ديالنا ها هي، درت الخيزو والفيته مع اللحم كيطيب. الكسكسو ديالنا ها هو غادي نديرو يطلع، والقريعه ديالنا راه مازالين ما درناهاش حتى يطيب شوية الطعام وطيب اللحيمه مع خيزو واللفت، عاد غنزيد القريعه. راه طعيمه ديال الشارفات، وتابعوا معايا يجازيكم بخير. كلشي كيدير الكسكسو، كلشي كيعرف يدير الكسكسو. بغينا نشاركوا معكم نهارنا والكسكسو ديالنا، بصحتكم وبصحتنا ان شاء الله. دابا هاد الطعيمه ديالنا في امان الله تطلع. دابا هادي الطعيمه ديالنا بعد ما طلعات رشيتها بشوية د الملحة، كانوا غادي نخليها هكا، نحيد شوية الطعام باش يبرد، باش يمكن ليا نشربو بشوية بشوية. ندير ليا الباخ على الكاميرا. طبعا ديما ملي تهبطوه ديروا ليه الملحة باش يجي بنين في لاصوص وفي كلشي. غنبردوه ونرجع معاكم. الطعيمه ديالنا ها هي بعد ما شربتها شوية، شربتها بالماء، نخليها تشرب شوية، عاد غادي ندير القرعة ونديرها تطلع. الطعيمه ديالنا ها هي دابا غنعاودها وغنديرها تفور ونرجع معاكم. وهذا هو لاصوص ديالنا، درتو كيطيب، خضرة درتها كطيب، ودابا غندير عليها الطعام يطلع. الطعيمه ديالنا هي طلعات، التعاويده الثانية دابا غادي نهبطها باش نبردها، وملي نسكي غنشارك معكم كيفاش جات. ها نتوما المريقه ديالنا، هانتوما كيفاش جات، جات تبارك الله عاقده، الحيمه راه طابت. ودابا ان شاء الله بعد غنبرد الطعام ونسكي غنشارك معاكم. القطيعة ديالنا بعد ما سكيناها جات يا سلام بنينه، والمريقه ديالها ثقيلة. بالصحة والراحة، وسمحوا لينا لا شهيناكم. وهذه هي. طعيمه الخضيره كامله، بالصحة والراحه.